للمزيد حول هذا الموضوع ينضم إلينا مباشرة من باريس عبد المحسن العمران المدير التنفيذي لدى The Family Office. عبد المحسن أهلا وسهلا بك. إذن عم نشوف كنا بعض التعافي في أسواق الأسهم بعد التراجعات القوية. من ناحية أخرى ما زلنا نتحدث عن أسعار فائدة مرتفعة ومستمرة بالارتفاع. هل ترى بأنه حان وقت يعني التخارج الجزئي من سوق الأسهم أم لا بتتوقعوا المزيد من الارتفاع؟ وبالتالي ما هي الوجهة الاستثمارية الآن المفضلة لديكم؟ مرحبا لك والمشاهدين، شكرا على الاستضافة. طبعا كما ذكرتي نتوقع أن تصدر البيانات فيما يخص التضخم. التضخم هو السبب الرئيسي الذي جعل البنك المركزي يتجه إلى رفع أسعار الفائدة. طبعا في شهر 8 أغسطس لن يكون هناك اجتماع للبنك الفيدرالي، فسيكون الانتظار إلى شهر سبتمبر لرفع الفائدة. نتوقع استمرار صعود الفائدة بثلاث مرات قادمة بمعدل 75 نقطة. توقعنا بالنسبة لسوق السندات يتأثر دائما مع ارتفاع أسعار الفوائد. كلما طالت مدة السند كلما تأثر بذلك. بالإشارة إلى التقرير الذي ذكرتيه، نعم السندات أسعارها جدا عالية اليوم إذا ما قرنت في سوق الأسهم كذلك. لكن ما الذي يحدد أسعار السندات؟ عوامل رئيسية كلها اجتمعت هذه المرة في وقت واحد. أولا ارتفاع أسعار الفائدة. ثانيا السيولة تسحب من النظام المالي والمصرفي. ثالثا عدم وجود صناع للسوق بعد الكساد أو التصحيح عام 2008. تأثرت جميع البنوك وأغلقت كثير من الفرق الموجودة في هذه البنوك كصناع سوق، فلا يوجد هناك صناع سوق لحجم كبير من السندات. ثالثا أو رابعا هو نحن متجهون إلى ركود اقتصادي في أمريكا. هذا سيعيد النظر في تصنيف الائتماني لهذه السندات. الجدير بالذكر أن التصنيف الائتماني اليوم يختلف كثير عن ما قبل 10 و15 سنة. السندات التي أصدرت في آخر 10 سنوات هي سندات مصدرة نتيجة للضخ الكمي ووفر السيولة. هذه السندات ليست مضمونة بشروط ائتمانية كما كان في السابق. ما يسمى بالكوفننت غير موجودة اليوم بنفس المستويات التي كانت موجودة قبل 10 و15 سنة. عبد المحسن، أنت عم تتحدث عن إمكانية الركود، وآخر مرة كنا عم نتحدث عن ركود 2007-2009 كان الفارق بين عائد سندات حتى الانفستمنت جريد، يعني السندات ذات الدرجة الاستثمارية، الفارق بين عوائدها وعوائد التريجريز كان وصل إلى حدود 600 نقطة أساس. الآن عم نتحدث أنه هذا الفارق هو بحدود 160 نقطة أساس في شهر يوليو. هل ترى بأنه هذه المرة وضع الشركات أفضل للتعاطي مع ركود محتمل، وبالتالي ما رح نشوف هالارتفاع الكبير بالفارق بين بعوائدها بالمقارنة مع عوائد سندات الخزانة الأمريكية؟ طبعا اتجه المستثمرين إلى شراء السندات بحثا عن العائد. مع انخفاض الفوائد صار هناك بحث عن أي شيء يعطي عائد. ارتفعت أسعار السندات حتى الفترة الأخيرة في ال4 أشهر الماضية مع تصحيح في الأسواق العالمية سواء الأسهم أو السندات. صار هناك فرق أكبر، وخاصة في الجنك بوند أو الهاي ييلد أو السندات ذات العائد العالي. لازلنا نعتقد في بداية الطريق بالنسبة لتوسع هذه الفجوة بين أسعار السندات والخزانة الأمريكية. اليوم المستثمر يستطيع أن يشتري سندات لسنتين للحكومة الأمريكية ويحصل على 3.2%. هذا الوقت ممكن للمستثمر أن يبدأ يشتري في السندات، لكن بشرط أن لا يكون هو الشراء الكامل، لأن نتوقع أن يكون تصحيح مستقبلي، وكذلك أن لا يكون هناك أي اقتراض على شراء هذه السندات.
وبدي رأيك عبد المحسن بالأسهم، يعني ذكرناها وذكرنا التعافي اللي شفناه بسوق الأسهم الأمريكية، هل ترى بأنه عوائد الأسهم سوف تكون أفضل من عوائد السندات، خاصة أنه من ناحية عم نشوف نتائج الشركات عم تجي إيجابية، أكثر من 80% من الشركات المدرجة على مؤشر الS&P نتائجها إما أفضل من التوقعات أم متماشية من التوقعات. عندنا كان أرقام الوظائف طمأنت السوق حول حدة الركود إذا رأينا ركود بالاقتصاد الأمريكي. بالتالي هل تبقى إذن النظرة إيجابية على سوق الأسهم خاصة بعد التصحيحات الأخيرة؟ أعتقد النتائج اللي شاهدناها في الفترة الأخيرة هي نتيجة للاقتصاد وتعافي الاقتصاد في الفترة الماضية. نتوقع في المستقبل أن يتباطأ هذا العائد على الأسهم ويتم هناك تصحيح أكبر في الفترة القادمة. فالأسهم مع الرجوع التي حصلت، هل هي ارتطام القط الميت؟ قد يكون ذلك كما حصل في السابق. شكرا لك عبد المحسن العمران، المدير التنفيذي لدى The Family Office.